تركت لبنان ورحت على فرنسا بال91 لفتش على مستقبل ملون أكتر. قلت بركي بكون أحسن من هون. رحت لهونيك واشتغلت بالزراعة بمحل كتير حلو، انبسطت، استقريت واشتغلت. صارت فكرة الرجعة تخوفني، بس رجعت لأسباب عائلية، وكان مشروعي أعمل مزرعة بصنين. كل شي كانت سهلة بفرنسا، كل شي تعقدت علي هون، وفشل المشروع، وصار كل همي ارجع هاجر. بس اجا وقت أنا يلي تغيرت. بدل ما أنا روح على فرنسا، فرنسا اجت لعندي. صار يجي لعندي سواح من أوروبا، برمهم لبنان وفرجيهم المناطق يلي أنا بحبها واللي أنا تعودت عليها. علموني السواح حب لبنان أكتر بكتير مما أنا بحبه. قالوا لي رجا أنت مش مستوعب بأي بلد أنت عايش. Mais Raja, tu vis vraiment dans un pays de rêve. ومزبوط، نحن عايشين بحلم. ومن وقتها ما عاد بدي اترك، صرت حس بالاستقرار. تعلقت ببلدي أكتر لما صرت شوفه من فوق. بالبارابانت أو بالطيران الشراعي ما في ولا طيرة بتشبه التاني، كل شي بيتغير، الضوء مختلف، الهواء مختلف، الأحاسيس مختلفة، الأشخاص اللي جايين يطيروا معك كمان مختلفين. والحلو لما تشوف الاشياء من فوق، همك بخف ومشاكلك بتخف، وبتفهم انه حياتك معلقة بحبال الهوا، بتصير تقدرها أكتر. وهون أكتر بتفهم قيمة الحياة، وبتقرب أكتر من راحة البال.